يا ماما هو ده طبق صغير؟ ايه؟ هو ده طبق صغير؟ اصغر طبق عنده، اصغر طبق. نعمل ايه بقى؟ نحط كده في ثانيه تحط دقه. ينفع من غير الدقه؟ مالك مستغرب كده ليه؟ ايه؟ الله، نحط السلطه كمان. لازم السلطه ولا ايه؟ ما ينفع من غير السلطه. الله. تاكل عيش؟ اه. لا. طب هاتي طيب. عايز ايه؟ عايز اعيش. ليه؟ هاكل. كل. طب انا عايز اكل. اما اخلص انا ابقى اديك الباقي. باقي؟ ما مش هيبقى فيه باقي والله. والله ما هيبقى فيه باقي.